هوبا اوبا. وعشير. توتو وش اللي معك؟ عصير. لا عصير وسخ هذا ما يصلح، هاتي. لا تشربينه، لا. شربت منه. ليش تشربين كذا؟ امشي امشي الدكتورة، امشي الدكتورة بسرعة بسرعة، بطني يعورها. يلا يلا امشي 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 الدكتورة. دكتورة دكتورة عندنا مريضة، عندنا مريضة. طبعا بس المريض اللي يدخل. طيب طيب يا دكتورة اسمعي، روحي عند الدكتورة وخليها تفحصك زين؟ يلا. انت الحين عشان احنا جايبين كورونا هنا. الحين دور الإبرة. الحين باقي إذنك. فيها حساسية. لازم أسوي لك عملية. وشو هذا؟ وشو هذا؟ أنت جايبة عصير مسمم. خلاص بعطيكي إبرة آخر واحدة وتعافي.